بركة الله تعالى لاستهلال حفلنا هذا المبارك بآيات طيبات من الكتاب الكريم يتلوهن على مسامعنا القارئ كرار السعيدي، فليتفضل مشفوعا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. على محبة الأقمار المحمدية الثانية، لتعجيل في ظهور صاحب العصر والزمان الثالثة بأعلى أصواتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا. فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب راضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. صدق الله